السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. النهاردة بنعمل وجبات الخير زي ما انتم شايفين كده. النهاردة عندنا مكرونة سباكيتي وعندنا بانيه. بصور لكم بس قبل ما نجهز، دي التجهيزات اهي معانا. النهاردة بقى ماما بتعمل هي الوجبات بنفسها، ربنا يديها الصحة يا رب. كل سنة وانتم طيبين ويعود عليكم وما تتعلقوش عادة أبدا يا رب، وكده دايما تحفزونا كده ونحفز بعض كلنا ونشجع بعض على الخير. ربنا يجعلنا أمة مسلمة كده موحدين بالله، قلبنا على قلب بعض، وربنا يكرمكم. كل سنة وانتم طيبين. ماما بتعمل أكل بنفسها النهاردة، ربنا يديها الصحة يا رب ويجعله في ميزان حسناتنا كلنا. ده كده التجهيزات. أول بقى ما هغرف هوريكم إن شاء الله العلب اللي معانا، ما شاء الله الكمية كتير والخير كتير. هجهز واصور لكم. الحاجة بتاعت ربنا دي ربنا بيبارك فيها طبعا، ربنا يديكم الصحة يا رب. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي، ده جزء كده من الوجبات برضو حبيت اوريها لكم. والناس اللي حاطين البلح، اللي بعتوا لنا البلح، البلح متواجد معانا اهو. زي ما انتوا شايفين الوجبات عاملة ازاي ما شاء الله، والبلح هو متواجد. بشكر الناس اللي استجابوا اول ما قلت لهم انا محتاجة البلح بعتولنا. في لسه طبعا اضعاف الوجبات دي، بس انا حبيت اصور لكم. احنا لسه بنجهز اهو. شايفين ما شاء الله، ربنا يجازيكم كل خير يا رب. هكمل بقية الوجبات وهرجع لكم تاني. زي ما انتوا شايفين كده، دي بقى الوجبات اهي. انا كل جزء بنعبيه بصوره. ما شاء الله الوجبات كتير والخير كتير. ربنا يوسع على كل اللي بيساعد، ربنا يوسع عليه. كل سنه وانتم طيبين كده ويعود عليكم بخير، ونعمل كلنا كده ونقف في حب الله باذن الله. كل عام وانتم بخير. ساكته ليه؟ ما تقولي حاجه. كل يا حبايبي ربنا يخليكم ليا، وما تحرمش منكم وما تحرمش من بعضينا، وربنا يجعله في ميزان حسناتكم يا رب. ميزان حسناتكم يا رب كلكم، كل اللي طلع حاجه لله تقعد له، وربنا يخلي لكم اولادكم ويكفيكم شر المرض ويبعد عنكم الوحش يا رب كله. ربنا بيحب كده اللي بيهادي، وانتم بتهادوا الناس. ربنا يجعلنا نهادي الناس ونأكل الناس، وعقبال العيد الكبير بقى تذبحوا وتبعتوا لنا اللحمه، نعمل فته ورز ونبعت برضو في الاطباق كده. اللي يذبح بقى ما ينساناش، يبعت ونقف احنا نعمل الفته والرز ونأكل الناس برضو. ده جزء كده اهو من الوجبات، ان شاء الله اما اخلص ابعت لكم الجزء الباقي. طب ما تيجي تقعد.